عرس الجميلة يومي. طبعا أنا ما حأحكي بهالفيديو عن الإطلالات، حأحكي بالفيديو الجاي عن الإطلالات. هالفيديو بس عن أجواء العرس. بنات، العرس كأنه مستوحى من أليس في بلاد العجائب. أول ما يفوتوا المعازيم بيفوتوا من تحت فستان هاي البنت. What? طبعا مش هون الغرابة، الغرابة بهاي الوردة، هاي الوردة اللي بتبرم وي وي. يعني تخيلوا بيسألوها انت شو بتشتغلي مدام؟ بتقول انا بشتغل بتعمشق على الوردة وبعمل وي وي. الورد، الأجواء، المكان، كل شي ساحر حرفيا. وهون دكتور خلود أول ما شافت هيفا وهبي إذا بدها تغني لها أنا هيفا أنا من غيري أنا. واضح إنه دكتور خلود تحمست كتير. وهذا ال belt الذهبي اللي عم تشوفوا يومي لابسته هو مش من الفستان، هو كان هدية من أهل العريس للعروس. والأكل كان عبارة عن seafood buffet مثل ما انتم شايفين، أكل أغنياء ما لنا فيها. لحقوني على الفيديو الجاي حتى نحكي عن الإطلالات.